شباب بنات، شلونكم صحتكم؟ ان شاء الله بخير صحة وسلامة. كل عام وانتم بخير. حجي والعرس عريس العرس عارس والحجية حجية نسينا نقولها. يلا طبعا هسه تقولون هاي شو وحدها طالعة بالفيديو اليوم. لا حسام طردناه من الكاميرا وطردنا، يعني قمت اخربط شباب. يعني شنو حسام بعد ما يطلع بهاي القناة بعد يشوفونه ولا ابد، القناة صارت لي وانا احضرها واني هي يمي احطها بقلبي. شباب نفس ما قلت لكم حسام طردته من القناة مالتنا. لا والله عانس الجمانة جات تحكين. السلام عليكم. هلا والله حبايب قلبي، هلا والله متابعين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ مرتاحين ان شاء الله. طبعا جمانة كيف تمثلت تمام. اليوم جايكم بهاي الفيديو انا وجمانة. شو نسوي لهم جمانة؟ نشوفكم الطيور مالتنا. بالضبط، اليوم جايين نشوفكم ايش قاعد عندنا طيور وشي نوعيات طيورنا. نشوفكم الطيور يمكن بحياتكم كلها ما شايفيها. تمام؟ تمام. ضلوا ويانا بالفيديو، تعالوا نشوفكم على طيورنا. يلا. طبعا شباب باللقطة اللي فاتت ما لاحظت جمانة طاولانة؟ ها؟ طير هاي شنو؟ بعد ترمز واقول له شوف الفيديو بطولي عامل عونه. جمانة تعال قرب الكاميرا يمك عشت ايدك. طبعا حبايب قلبي مثل ما تشوفون هاي طيورنا. فرج الكاميرا على جمانة. ارجعي لنا لي ورا مصورتنا العزيزة. طبعا شباب هاي الكمية تقريبا تطلع 50 طيرة و40 طير بين الزواجل وبين الحمر. هذا أول برج. مشونا على البرج الثاني والثالث والرابع. خلينا نشوفكم باقي الطيور. ليتس جو. حبايب قلبي حاليا احنا بالبرج الثاني فوق السطح القاط الثالث. طبعا هذا البرج الثاني جماعة قربي. شوفوا يوم الطيور. طبعا حبايب قلبي هنا عندنا 25 فرخة اللي هي طيور حمر، احنا نسميهن فرخات. تمام. امشونا على البرج الثالث ونشوفكم النوعية الثالثة. يلا جماعة ليتس جو. حبايب قلبي مثل ما شفتوا هذا البرج ايضا. جوجو. حبايب قلبي عندنا هذا هم هنا برج. تمام. طبولة. هذا ايضا هم برج ثالث. تمام. يلا جماعة تعالوا نطلع خلينا نشوفكم البرج الرابع. جمانة وين؟ وهذا البرج. يا برج. هذا البرج الحميريات. لا العمر يا ولد. طبعا هذا برج الرابع شباب. تمام. جماعة تعالوا اطلع خلينا نسد الباب. لا يطير نخاف عليه. سد الباب. جماعة يلا خلينا نفتح تصوير. عاد اطلع الكرسي لو ما يصير طلعه. لا عمودنا بين طويلة. والله حتى يلاحظون ترى الجمهور يعني. يلا بس عادي يلا طبعا التصوير مفتوح. لا انت والله حبايب قلبي مثل ما شفتوا هاي اطلعتنا كلها. واذا تحبون بعد نسوي لكم فيديوهات وشرح اكثر عن الطيور ساعدونا على الفيديو بلايك واشتراك وتعليق مثل وجهكم الطيب. جمانة ايش تحبين تسولفين؟ انت حط لايك. اهم شي تحطون لايك واشتراك بالقناة ان شاء الله تصل 200,000 لايك. الحمد لله. جمانة شو تقولين هاي الفيديو صعب؟ سعد. لا مال المتابعين يحطون لايك هو يصعد؟ لا ما يصعد. خلي يحطون عمودين يصعد. اي حبايب قلبي اذا تريدون هيج فيديوهات حطوا لنا لايك واكتبوا لنا بالتعليقات. نسوي لكم بعد فيديوهات وشروحات اكثر على الطيور وراح نعرفكم هواي شغلات على الطيور. بس بشرط اذا صعد هذا الفيديو. ايه مو صحيح؟ ايه. يلا شو نقول؟